إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدى هدى نبينا صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نتكلم في هذه الساعة المباركة عن حق المسجد الأقصى في أعناق أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. من حق الأجيال علينا أن نغرس فيهم فضل هذه البقعة المباركة وفضل هذا البيت المقدس جيلا بعد جيل، يتوارثه الأبناء عن الآباء والأجداد كابرا عن كابر، لما لهذا البيت من الشرف والمكانة في نفوس المؤمنين وفي الشرع الحكيم. من حق أبنائنا علينا أن نعلمهم أن هذا البيت المقدس هو ثاني بيت وضعه الله عز وجل للعبادة على وجه الأرض. من حق أبناء الأمة أن تعلم أن هذا البيت المقدس الصلاة فيه ب250 صلاة فيما سواه من المساجد. من حق الأجيال أن تعلم وأن تتذكر أن هذه البقعة الطاهرة هي ملاذ الأنبياء، وهي منجاة الأتقياء، وكانت منجاة لإبراهيم ولوطا صلى الله عليهما وسلم عندما أراد قومهما أن يرجموهما وأن يطردوهما، عندما أشعلوا النار لإبراهيم فقذفوه فيها. قال الله عز وجل: يا نار كوني بردا وسلاما، ثم قال: ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. قال ابن عباس: هي بيت المقدس. عندما ضاقت الدنيا بإبراهيم نجاه الله عز وجل إلى بيت المقدس. عندما ضاقت الأمور بلوط صلى الله عليه وآله وسلم وقال: أو آوي إلى ركن شديد، خسف الله بقومه ونجاه إلى بيت المقدس. بقعة مباركة بارك الله فيها للعالمين، فمنها يتعلم أبناء البشرية العقيدة الصحيحة، ومنها يعلم البشرية طريق الله تبارك وتعالى، ومنها يلقنهم دروسا في الثبات على الإيمان وعلى طاعة الرحمن، في الحفاظ على المقدسات، وإن اجتمع علينا من بأخطارها فالله في الثبات. يا أهل الشام، وأنتم تعيشون في كنف من أكناف بيت المقدس التي بارك الله عز
عز وجل فيها للعالمين. روى الإمام أحمد عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال صلى الله عليه وآله وسلم: بينما أنا نائم إذ أخذ عمود الكتاب من تحت وسادتي، عمود النور والوحي، عمود الإيمان والتقوى، أخذ من تحت وسادة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال: فأتبعته بصري وظننت أنه ذاهب. قال: فإذا هو نازل بالشام. ثم قال صلى الله عليه وآله وسلم: يا طوبى لأهل الشام، يا طوبى لأهل الشام، يا طوبى لأهل الشام، إن الملائكة باسطوا أجنحتها لأهل الشام. إن الإيمان حين تتنزل الفتن يكون في الشام. لذا قرر شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله قائلا: دلت الدلائل على أن أول الأمر كان في مكة، وعلى أن ملاك النبوة والإيمان يكون في الشام في آخر الزمان، وعلى أن التقوى والإيمان والورع يكون قرينا بأهل الشام. قال: ولذا أسرى الله عز وجل بنبيه صلى الله عليه وآله وسلم من مكة إلى بيت المقدس. ومن دعوة سليمان صلى الله عليه وآله وسلم كما جاء في الحديث الذي أخرجه الإمام النسائي قال: دعا أخي سليمان بثلاثة دعوات: أن يهبه الله ملكا، وأن يهبه الله عز وجل حكما يوافق حكم الله، وأن لا يأتي أحد للصلاة في بيت المقدس لا يريد إلا الصلاة إلا رجع منه كيوم ولدته. قال عليه السلام: فاستجاب الله له اثنتين، وإني أرجو الله أن يستجيب له الثالثة. فالله أن نعلق أبناءنا بهذا البيت المقدس الذي هو أرض المحشر والمنشر، الذي هو أرض اجتماع البشرية تتناثر في أصقاع الأرض، يجمعها الله عز وجل في هذه البقعة المباركة. فالله في أن نغرس حب هذا المسجد في قلوب أبنائنا، وأن لا نعيش حياة في لهو ورغب بعيدين عن هذه المقدسات. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على إمامنا صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. معاشر الموحدين، إن للتغيير وللنصر وللتمكين سننا ثابتة قررها الله عز وجل في كتابه. فإن أردنا أن نحقق نصرا أو أن ننكأ عدوا أو أن نغير حالا أو أن نعيش في عزة ومكنح، لا بد لنا أن نسير على سنن الله تبارك وتعالى. وأول هذه السنن وأعظمها أن تغير ما في نفسك، وأن تشبعها صدقا مع الله تبارك وتعالى. قال صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر،
وإن البر يهدي إلى الجنة. ولا يزال الرجل يصدق في قوله وفي عمله وفي جواله وفي علاقته مع الله وفي علاقته مع عباد الله حتى يكتب عند الله صديقا. نعم، قد لا نستطيع أن نحمل السلاح في وجه أعداء الإسلام في هذه الأوقات وهذه الأيام، إلا أنها أيام إعداد وأيام رباط وأيام إعداد إيماني وإعداد للتقوى، حتى يوفقنا الله لتلك الأيام التي نخرج فيها هذا العدو الغاشم. أولها الصدق، وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: من سأل الله الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء، بلغه الله منازل الشهداء ولو مات على فراشه. وقال عليه السلام: من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه بغزو مات على شعبة من النفاق. فأول طريق النصر والتمكين الصدق مع الله تبارك وتعالى. ثانيا تحقيق الإخلاص والإيمان والخضوع والذل والانقياد لله. فلا نصر إلا من عند الله. في يوم بدر أنزل الله 3,000 من الملائكة مسومين، ثم قال عقبها: وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. ثم قرر الأصل العظيم قائلا: وما النصر إلا من عند الله. وما النصر إلا من عند الله، أي لا بسلاحكم وهو واجب الإعداد، ولا بعددكم ولا بالملائكة، وإنما هو من عند الله. إن الله عزيز حكيم. وقد نصر الله عز وجل عبده ونبيه صلى الله عليه وآله وسلم في مواطن كفر على ذلة وعلى ضعف. بما؟ بالإيمان والتقوى. الله بأن نحسن العلاقة مع رب السماوات والأرض. الله بأن نعمر العلاقة بذكر الله وبالإقبال على الله وباللجوء إلى الله. فوالله إن الدنيا بمجمعها قد أدبرت عنا وقد هجرتنا، ولا أحد يمد لنا يدا للعون أو للنصر. فلا نحتاج إلا إلى الله ولا نلجأ إلا إلى الله. بعد أن نعد العدة بالإيمان والتقوى نحن على يقين بنصر الله، بأن الله وعد ووعده الحق، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ابدأ بنفسك، استعن بالله، احرص على الصلاة، إياك والمحارم، إياك والربا، إياك والنظر إلى المحرمات، فإن سبب هلاك الأمم الوقوع في حدود الله. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم انصرنا على القوم الظالمين، اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على أعدائك أعداء الدين. اللهم احفظ أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم احفظ أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم مكن لأوليائك، اللهم مكن لأوليائك، اللهم عبادك المرابطين المجاهدين في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس أنزل عليهم من رحماتك وصب عليهم من بركاتك. اللهم شاف جرحاهم وارحم شهداءهم وتقبلهم في الصالحين. اللهم لا تدع فينا ولا منا شقيا إلا هديته إلى الطريق. اللهم لا تدع فينا ولا منا محروما إلا أعطيته.
ولا مدينا إلا قضيت دينه، ولا مهموما إلا فرجت همه، ولا مهموما إلا فرجت همه، ولا مهموما إلا فرجت همه، ولا مريضا أو مسحورا أو معيونا إلا فككت مرضه وسحره يا رب العالمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم واصرف عنهم شرارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم واصرف عنهم شرارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم واصرف عنهم شرارهم. اجعل بلدنا هذا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. جنبنا في بلدنا هذا الفتن والمحن والغلاء والبلاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم عبدك أبا الحسين أري الحق حقا وارزقه اتباعه، وأره الباطل باطلا وارزقه اجتنابه، وفقه إلى كل خير. هيئ له البطانة الصالحة الناصحة التي تعينه على الخير. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على الله أكبر.